أكتب هذا الأرض لفلان. وأنا بنيت هذه القصيدة على فكرة شق البحر. القصيدة بعنوان ظل يحرس البحر تحت المظلة. قليل من الملح في مزهرية الجرح، أحفظ في صدرها حلما يراه العابرون خرافة، والضيوف مسليا والساكنون عبئا، وأراه من مملكتي. أورثني الله رؤيته في آيتين، سأخطو خطوتين مالحتين لأترك ظلي تحت المظلة على شاطئ ثمل بالأساطير قتلوا موجه بعصا الخرافة. يا موج البحر المنشق، يا زبد الساحل، يا غرغرة الغرقى، تتنفس حينا لتحكي الوشاية، يصدها الرمل الذي دفن الحكاية منذ أكثر من 1000 عام. ولأن الزمان عكس ما يدعون يعود إلى وقته بياقة جديدة وعصا جديدة ودم جديد، ظهرت 10 حكايات على وجوه التائقين للنبوة. لم أصدق بعضها، لكنني أصغي الآن إلى كلام قادم كالصدى من بعيد، وكلام ساكن في عروق القريب من قريب. لست في مقام التنصت أو قراءة باطن الرمل. سأترك ظلي تحت المظلة يحرس البحر كي لا ينشق ثانية. سأتركه ربما حائرا مرتبكا، وأمضي ربما ميتا ربما ماقتا، وبي رغبة لامتلاك قامتي وحدها دون التباس، دون أن تبتزني الشمس أو تلعب لعبتها اللئيمة، تطولني وتقصرني وفق ما تشتهي الأرض. لم أعبد الشمس يوما، ولكنني عشقت كثيرا هذه الأرض، دون أن أشم إبط فراشاتها أو أرسم فوق ساقها خارطة عصية على النهش، دون أن أتمادى كالوعل في جبالها لأبني ديرا لا يصله التائهون. عشقت هذه الأرض كما عشقت رحم أمي، ولم تعطني غير دمي في قلب سفر الخروج أو تأويل آية. لم تعطني غير وعد مبهم بالدخول ثانية إلى رحمها، وعد كدخول أبناء الضباب ثانية إلى بحيرة الصهيل. عشقت هذه الأرض كما عشقت حلما وضعته قبل قليل في ملح مزهريتي، آخر ما امتلكته من آلهة كنعان، وهي تبارك موتانا ببخور معابد المنفى. تركت ظلي تحت المظلة، أخذت هامتي إلى حانة الرمل، فاحتست عند الوصول كأسين من نبيذ النخل، ثم بكى ضلعها الأعوج وأنشدت بيتين لطرفة ودعت: ستكتب هذا الصباح معلقة تعلقني عليها، وأمي لن تمر صارخة تستجدي حجاج الوقت لكي أترجل. ما آن لي أن أترجل. لا أحد يرجم الكعبة هذا الصباح، لا رغبة لأحد بتوسيع الخلافة، لا أحد يريد تاج روما. الجيوش غارقة بانشقاقاتها أو بافتتاح متحف للهزيمة. هنا في صدى حانة الرمل مشهد غارق في أحاديثه الضعاف. ملك يقيم حفلة قتل كل عامين، عيون يشكها الكحل المقدس، نساء شبقات، نبي قاتل على موعد مع الوحي، شعب يفاصل الله في ثمن العبادة. سيزحف بعد قليل نحو دمي بأمر إله، سيقتلني بوحي سماء، سيذبح طفلي بسيف آية، سيغتصب امرأة البحر ملاك فحل، يكتب أرضي باسم أخيه وباسمه، لكن بذوري مشت في تربة تعرفها.
عاندت الرؤيا وعانقت الحياة. أنا ابن هذه الحياة، ضحية ذلك الغضب، لست في مقام التعب أو في مقام العتب، لكنني أطلق الآن سهم فوضاي وأسئلة نهشت رأس طفل آيل للانحراف. أي حكمة في نجاة الأضاحي؟ لما لم تساوي الخلق يا إلهي في 40 المتاهة؟ في كل صباح نترك أطفالنا إلى جانب البحر، في كل صباح نترك أطفالنا إلى جانب البحر، تأخذهم موجة رعناء ولا تعدهم، تسمع أرواحهم كل موجة في زفير الزبد. أطفالنا جميلون يا إلهي، ينطقون في المهد، ينشدون، يقدسون، يرتلون، دمهم نظيف جدا، يرضعون من أمهاتهم كل فجر ويصومون بعدها لك. ألا تقبل الحنطة يوما كي تجف الأرض من دمائهم؟ لست مالكا للزمان، لا أحمل الأرض فوق قرني، لكنني أشهد القيامة كلما شاهدت ظلي. تركته اليوم وحيدا تحت المظلة، أوهمته بحراسة البحر كي لا ينشق، ولكن ماذا سيفعل ظل أمام عصا؟ تركته ربما أصابه الضجر، ربما اعتراه حزن النخيل، وربما مشى قليلا على الماء. للظلال معجزاتها حين تترك وحدها. تركته وأتيت وحدي إلى حانة الرمل. سأحتسي الآن كأسا ثالثا ورابعا وعاشرا حتى يظهر الوحي لي من كثيب لم يطأه التائهون. أريد صنع درب متاهتي وحدي، أغيب كما أشاء، أعود متى أشاء كآلهة الشتاء، فنبيذ النخل يسري بي. سأصنع الآن آلهة جديدة لمنفاي تعيدني إلى ساحل القديم، أكتبه باسمي واسم أخي، وأبني ديرا على حافة النهر أمنع شعبي من عبوره إلى التيه. لم يعدنا أحد بظل زيتونة سنزرعها ونرضعها، زيتونة لا شرقية ولا غربية، زيتونة بلا ظلال لا يستريح أحد تحتها، معفر الجباه ويدعي مررنا بها بأمر إله.